شفتك. هذا اول شارع على يدك اليمنى تعوفي تطلعين قبل. هذا الشارع الاول. تعوفي تطبين بالشارع الثاني. بالثاني؟ بس هذا الشارع الاول راح، هسه انا راح اوصل للثاني. اقول لك خفيها لرجلك، ايش بيك؟ راح اوصل. ترى كلش فاهي، اقول استعجلي. بس دقيقة زيد، بس دقيقة، هسه راح اوصل. وصلت الشارع الثاني؟ هسه انا وصلت لهذا الشارع. اكو حاوية صفراء. حاوية صفراء؟ اي ذيك. توقفين يمها كأنك تسوين بالحذاء مالتك وتذبين الكيس الاحمر بيها. هاي العلاقة راح اخليها فيها. يلا زيد عليك الله امسح الفيديوهات، امسح كل شيء حتى ارجع التليفون لصديقتي. okay راح امسحن. مو قلت لك راح امسحن، يعني انت ليش تنرفزيني؟ لا امسح كل شيء، هاي ترى تو وعدتني. زيد هذاك واحد راح ياخذ الحاوية. روحي ما عليك. يعني من طرفك؟ ترى هواي لحيتي، دا اقول لك روحي. تمام زيد الله يخليك امسح كل شيء. اذا دزيت message واحد وما جاوبتي انشر كل فيديوهاتك وصورك، اذا بيهن نقص سنت واحد راح تتعاقبين. ما اعرف ما حسبتهن ايش قد.